السلام عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم نموذج لإحدى المنازل اللي كتكرا في حمامة مولاي علي الشريف. منازل صراحة زوينة بزاف وأثمنة مناسبة. خليكم معايا تشوفوا هذا النموذج هذا. كما كتشوفوا الدخلة هي هذه، دار كبيرة تقريبا فيلا، فيها la terrasse من الجناب، من هاد الجنب والجنب الاخر. هنا الدخلة، وهي الدار فيها 5 البيوت. هاد الكوزينة هادي كتشوفوا نقية، فيها المواعن، فيها ال cuisinière. شوفوا الماء ملي كتجيو دوش الماء سخون. هنا بيت الماء بلديه. البيوت كاع كلهم مفرشين. هذا فيه تلفازه وبيت اخر فيه تلفازه، وكل البيوت فيهم السراجم كيطلعوا على الجرده. هاد لافابو هنا في وسط الدار. هذا بيت فيه ناموسيه ديال جوج الناس، فيها الملايات، فيه كلشي. حتى هذا بيت فيه تلفازه، ثلاجه جات وسط الدار، دار كبيرة. حتى هذا بيت. المهم فيها البيوت بزاف، زعما فين يتفرقوا الاسر. الا كانوا جوج اسر راه زوينة. هذا بيت الماء عصري، فيه la chasse، فيه لافابو، الدوش نيش كندوشو فيه نيت. صافي هذه الخرجه ديالو، كتخرجوا على تيغاس، فيه جوج بيبان، باب من هاد الجهة، باب من الجهة اللورانيه. المهم الثمن ديال هاد البيت باش كرينا هاد الدار هادي، كريناها ب250 درهم، وقدر ينقص مولاها. المهم كيطلب فيها 250 درهم.